دونك دابا غنشوفو لا ستركتور سي اس سي ال. 8 على 8 هي الكوردينونس. يعني كل ايون ديال سي ال محاط ب8 ديال الايونات ديال سي اس بلس لي بلو بروش فوازان عنده 8 ياك بنفس المسافة اللي بعادين على بعضهم، والعكس صحيح، هذا محاط ب8 من سي ال هادي يعني غتبان لكم، ها هي سي اس بلس محاطة ب8 بنفس اللي بعادين عليهم بنفس المسافة، ها هما، و هادي محاطة ب8 هادو ما عتبانش هنايا، على حساب خصنا كيما على هذا الشكل هذا باقي مكعب هنا وهنا وهنا، المهم هنا لانفينيتي ديال المكعبات. ملي غنكملو مكعبات اخرين غيبانو لنا مدورة ب8 من هادو بنفس بعدين على بنفس المسافة. دونك اصلا كوردينوس هي زايدة، هذا باقي اللي من يعني ما غنحتاجوهاش هاد العام، هذا ريزومي كانت باقا لي من الاس 4 وصافي الكريستالوغرافي. هذه البروجيكسيون على البلان اكس ايغريك زد ياك. يعني الا بغينا نشوفو هادشي من فوق كيفاش غيبان غنشوفو جوج ديال ايونات ديال سي ال واحد في الزيرو واحد في واحد، ها هي زيرو واحد ياك. هنا في هاد لاغيط هذا فحال نفس الشيء زيرو واحد، يعني وحده كاينه في الزيرو في اللي الارتفاع ديالها زيرو الارتفاع ديالها واحد، هادي هيداك وهادي هيداك. وهنايا في السونتر دو الكوب عندنا واحد سي ال سي اس بلس الارتفاع ديالها واحد على جوج. هذه لا ديستونس اللي كاينه ما بين سي ال موان و سي اس بلس هي ار ديال سي ال موان سي ال بلس ار ديال سي اس كتساوي ا جذر 3 على جوج. كيفاش عملنا له واخا دونك اذا جينا لهاد الكورون دياغونال هذا، دونك عندنا هنايا هادو طبيعة الحال كيكونوا ملاصقين مع بعضهم، هاد لي موتيف هادو هادي ملاصقة بأربعة اللي فوقي وهادو بأربعة اللي فوقي، أربعة اللي تحت، يعني كيكونوا كبارين ملاصقين. هنايا منقدرش نرسمهم يعني كبارين حتىش ما يبانش الشكل فيه والو، خاصها انيماسيون 3 دي. المهم ما علينا، هادي كبيرة قلنا غتلصق في هادي، وهادي كبيرة، هادي اللي هنايا عاود حتى هي كبيرة غتلصق في هادي. دونك هادي داخل منا الثمن ياك، غنديو عندنا واحد اغ ياك، وهنايا فيها جوج اغ هادي، وهادي عندها واحد اغ ياك، يعني عندنا جوج اغ. هادي اغ وهادي جوج اغ وهادي اغ، يعني جوج اغ ديال سي ال بلس جوج اغ ديال سي اس كيساوي لنا هذا كامل اجذر 3. غنعملو بجوج غنديوها المقام، يعني فحال اللي دينا هاد النص هذا وصافي، يعني عملنا اغ هذا زائد اغ هذا كتساوي اجذر 3 على جوج صافي. هذه هي المسافة اللي كاينين بيناتهم. هذه يعني الرؤية من البلان البلان واحد واحد زيرو، بحال اللي اذا بغيتي تقول بغينا نشوفو من هنايا فحال اللي دينا هاد المقطع هذا هيدا ونشوفو شنو فيه من داخل. غندبرو 4 ديال لي موتيف، تجينا هادي وهادي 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 اللي هما هنايا هادي وهادي وهادي وهادي، وغتجينا هادي سي اس بلس اللي هي هنايا هادي، وغي المهم هاد لا ديستونس هادي، يعني هاد الكبيرة هو الكغون دياغونال هي هادي ياك، وهذا بتي دياغونال اللي كاين اولا بتي دياغونال اللي ما بين هادي سي ال موان و سي ال موان اللي هو اجذر 3 اجذر جوج، ها هو هذا، وهادي اجذر 3 هادي من هنايا لهنا ياك، وهادي هي بارامتر
دونك نومبر نشوفو دابا نومبر دو موتيف باغ مايل زد، نحسبو ديال السي ال موان. السي ال موان قلنا كاينين في لي سومي ياك 8 8 اللي كاينين في لي سومي كنضربوهم في 1 على 8 حيتاش الثمن هو اللي داخل في وسط لا مايل ياك. دونك 8 في 1 على 8 كتساوي لنا 1 ديال السي ال موان باغ مايل و سي اس بلس 1 حيتاش جانا في السونتر دو الكوب. دونك زد ديال الستركتور كامله هي كاين واحد، هو واحد سي اس سي ال باغ ميل، حيتاش عندنا هادي واحد وهادي واحد، يعني واحد الايون واحد الانيون واحد الكاتيون ياك. عطيونا موليكول اللي هي سي اس سي ال. المهم كاينه واحده في كل ميل. هنا واحد الحاجه كانت كتجي في تمانا بزاف كانت الاسكاتر. المهم ما نعرف يقدر يحط لكم في شي تمرين، يقدر يعطي لك واحد ستركتور ما يقول لك شي السميه ديالها، و يعني يعطي لك غير البلاصه ديال لي موتيف ياك، يقول لك فينا هما وفين بلاصه ديالهم، يعطي لك ار الكالسيوم ار الانيون، ويقول لك حسب لي هاد ار هادي واش من اش كيقولوا له ماشي يعطيك ار، يعطي لك البارامتر ا ويقول لك واحده من هذه وانت تحسب الثانيه. المهم على حسب التمرين كيفاش غيجي. المهم غنحسبوا ار الكالسيوم ار الانيون، و ساعه يقول لك شمن ستركتور هادي، واش زد ان اس ولا ان اس ال ولا سي اس سي ال ياك. باش غنعرفوا شمن ستركتور عندنا غنمشيو نحسبوا ار ديال الكالسيوم على ار ديال الانيون ياك. واذا جاتنا العدد محصور ما بين 0.225 و 0.114 غتكون عندنا ستركتور ديال زد ان اس. واذا كان محصور ما بين 0.414 ومع 0.732 غتكون لنا ستركتور ان اس ال. واذا كان هنايا في هذا الانترفال هذا غتكون عندنا سي اس سي ال. دونك هادشي اللي كاين في ستركتور سي اس سي ال. دابا نشوفوا واحد ستركتور اخرى اللي هي ان اس سي ال. قلنا هذا ما ندوش عليها، هذه الكوردينوس وصافي. دونك ان اس سي ال ملي كتقسم كتعطينا الايونات ديال ان ا بلس والايونات ديال سي ال موان. الايونات ديال اولا لي كاتيون كاينين في السيت اوكتايدريك. اوكتا يعني 6، يعني العدد زعما 6 محاطين بها 6 ديال لي موتيف ياك، كل واحد محاط ب6. قلنا التترا عاود محاطة ب4 ديال لي موتيف، كل سيت تترا محاطة ب4 ليها سميناها تترا. ما علينا. قلنا ان ا بلس كاينه في السيت تترا اوكتايدريك، يعني غيكونوا لنا في لي ميليو دي زاخيت، ها هما في الزرق هنا، ها 1 2 3 4 5 المهم كاين 12 ميليو دي زاخيت. و في السونتر ديال الكوب ها هي اللي هنا ياك. و سي ال موان كاينه هي كيبيك افا سونطري ياك. كيبيك افا سونطري ها هما لي سومي، وهادو في السونتر دي فاس اللي هما 6. هذا البروجيكسيون سور لو بلان او اكس ايغريك ياك. الا بغينا زعما نشوفو من فوق شنو غيبان لنا، غتبان لنا مثلا هنا اللي هو هذا ياك. غنشوفو هادي وهادي الزيت ديالهم 0.1، ها هي 2 هنايا 0.1، وهادي كاينه في الوسط ديالهم، يعني الزيت ديالها هو 1/2 1/2. هنايا شنو غنشوف هادي اللي من فوق وهادي اصلا ما يعني ما غنشوفهمش كيكونوا فوق بعضهم، هنا كنعملوا التمثيل بصح. هادي وهادي وهادي 3، 2 ديال ان ا بلس، وحده اللي كاينه في السونتر ديال الفاس ديال سي ال موان.
يعني غيكون عندنا هادي اللي تحت في الميليو دي زاغيط واللي من فوق الزيت ديالهم 0 1 هاهما، وهادي في السونتر د الفاس 1/2. الكوردينوس قلنا ما نحتاجوهاشي. الكومباسيتي اولا الطو د الغومبليساج، يعني اذا جمعنا هاد لي موتيف كاملين، واش يعني شحال كيملؤ لنا من هذا لامايل هادي، هذا هو الكومباسيتي ياك. شنو اخر؟ نومبر دو موتيف باغ مايل. نومبر دو موتيف باغ مايل نشوفو الزيت ديال سي ال موان. قلنا سي ال موان كاينين في هو الكوبيك افاسون تري، يعني عندنا 8 في لي سومي، 8 في 1/8 ياك. وكاينه 6 ديال كاينين 6 في السونتر دي فاس، يعني 6 في 1/2، هي هادي 1 وهادي 3، هي 4 ديال سي ال موان باغ مايل ياك. الزيت ديال ان ا بلس، الزيت ديال ان ا بلس قلنا شنو هما لي سيت اوكتايدريك. لي سيت اوكتايدريك قلنا واحد كاين في السونتر ديال الكوب، ها هي يعني غنضربوها في واحد، و 12 كاينين في لي ميليو دي زاغيط. 12 لي ميليو دي زاغيط كنضربو في 1/4، 12 في 1/4، دونك 1 زائد 3 هي 4. دونك الزيت ديال الموليكول ان ا سي ال كاينين 4 ان ا سي ال باغ مايل. الديستانس ما بين ان ا و سي ال، ان ا بلس و سي ال موان، هي اذا دينا هاد لاغيط هذا ياك، عن هاد لاغيط هذا نديو عين النص ديالو. مثلا هنايا غيكون عندنا هاد اخ هادي، حيت قلنا هادو ملاصقين ياك، يكون عندنا واحد اخ د هذا واحد اخ د هذا، يعني اخ د هذا زائد اخ د هذا كتساوي ا على 2. ها هي دي ان ا سي ال كتساوي ان ار ديال ان ا بلس بلس ار ديال سي ال موان كتساوي لنا ا على 2. لي كوردوني ريدويت، دونك لي كوردوني ريدويت قلنا كنعملو ديال لي سومي، وديال لي سومي قلنا كنعوضو، يعني كنعملو فوق ما نكتبو لي كوردوني د هادو كاملين كنعملو كوردوني ريدويت ايد وحده، يعني اللي اصلا اللي هي واحده قلنا كنعملو هي هادي اللي هنا 0 ياك. واللي كاينين في لي ميليو دي زاغيط كنعملو 3، هذا الميليو داغيط هذا وهذا ولي فاس كنعملو 3 د لي فاس، كنعملو هادي اللي نتاحت وهادي اللي من فوقي وهادي اللي من جهة ليه، يعني 3 هادو كينوبو لنا على اخرين. دونك لي كوردوني ريدويت ديال سي ال موان اللي كاينين في اللي كيمثلوا لنا الكوبيك فاسون تري، قلنا الكوبيك اللي كيمثلوا لنا الكوبيك فاسون تري، قلنا لي في السومي 0 السونتر دي فاس كاينين 3 هاهما 1/2 1/2 0، فين هي 1/2 1/2 0؟ ها هي 1/2 1/2 اكس 1/2 ايكغيك 0 في الزد 1/2 0 1/2 فين هي؟ ها هي 1/2 لا ها هي 1/2 شنو هادي واحد الثانية ياك 1/2 0 1/2، دونك 1/2 ها هي في اكس 0 في إيكغيك 1/2 في الزد، والاخرانية 0 1/2 1/2، دونك هي لا الاخرانية 0 1/2 1/2، 0 في اكس 1/2 إيكغيك 1/2 زد. دونك هادشي اللي كاين في هاد ستركتور ديال ان ا سي ال. دابا غندوزو ستركتور زد ان اس لو بلون، حيتاش قلنا زد ان اس كاينين جوج ياك، ما خلطوش بيناتهم. زد ان اس لو بلون كاين في ستركتور كوبيك ياك،
يعني عندنا السيستم كيوبيك، عفوا السيستم كريستالان كيوبيك، و زد ان اس اوكتيت كاين في السيستم كريستالان هكزاغونال ياك. دونك عقلوا البلون، لو بلون اولا هو الديامون، اصلا استاذ كيرمزلو في لي سيريات بزاف بالديامون، هو كاين في السيستم كريستالان يعني كيتمثل كاين في سيستم كريستالان كيوبيك واخر اكزاغونال. ما علينا، هذه ملاحظة في زد ان اس لو بلون اولا الديامون. قلنا هذه الكوردينونس معنا نعملو بها لا ديستانس، لا ديسكريبسيون ديسكريبسيون دو لا ستركتور. يعني غنشوفو لي زيون الايونات في كيتموضعوا ياك. الانيون والكاسيون في التموضع ديالهم، يعني يعني عندنا سي دو موان اللي هي انيون كاينه في الكوبيك افاس سونطري، ها هما لي فاس ياك كوبيك افاس سونطري. و زد ان دو بلس كاين لا مواتي التيرني دي سي تيترايدريك. يعني سي تيترايدريك كيف ما كنعرفو كاينين 8 ياك، وحنا غنديو النص بالحق اللي معاكسين. مثلا الا ديت هادي وهادي ما خصنيش نفوقي، ما عنديش اللي هنايا واللي هنايا، عندي اللي ماشيين هيدا وهنايا ياك. واذا ديت اللي كاينه هنا واللي كاينه هنايا، طبعا في البلون 1/4 كتكون هي. اذا ديت اللي كاينه في هذا المكعب هذا واللي كاينين في هذا المكعب هذا الصغير، عندي هنايا اللي كاينه في هذا المكعب هذا في البلون 3/4، وهنايا اللي كاينه هنايا في البلون 3/4 عاود ياك. المواتي التيرني صافي هادشي اللي كاين. الكوردينونس قلنا معنا نعملو بها لو نومبر دو موتيف باغ مايل. نشوفو الزيت ديال اس دو موان كيساوي 8 في 1/8، حيتاش عندنا 8 ديال لي سومي قلنا كنضربوهم في 1/8 زائد 6 ديال اللي كاينين في السونتر دي فاس. السونتر اللي كاينين في السونتر دي فاس كنضربوهم في 1/2. دونك 8 في 1/8 بلس 6 في 1/2 كتعطينا 4 سي دو موان باغ مايل ياك. و زد ديال زد ان دو بلس كاينه 1 2 3 4، هادو كاملين في وسط لا مايل، يعني غنضربهم في 1. الزد ديال الموليكول زد ان اس هي 4 الموتيف باغ مايل. بروجيكسيون هادي اذا بغينا نجبدو شي ديستونس ما بين شي جوج تاع هذاك. المهم اصلا هادشي يعني ملي كنولفو بيه كنرجعو نشوفو واعي، كنشوفو هادشي هنايا. هنا خصك تجبد اي حاجه تحت السياعي منها، يعني هادشي خصك تكون يعني مع الممارسه ما كتبقاش تحتاج لا البروجيكسيون. لي كوردوني ريدويت لي كوردوني ريدويت ديال اس دو موان عندنا 8 اللي كاينين في لي سومي غنعاودوهم قلنا اللي كاينه هادو 8 ديال لي سومي كنديو هذا ياك. و السونتر دي فاس قلنا كنديو 3 الفاس هادي، يعني غنديو هادي، وهاد الفاس هادي اللي كاينه اللي من الجهه اليمين غنديو هذا، والفاس اللي كاينه هنايا نديو 3 اللي لتحت اللي اليمين واللي هاد الجهه هادي غنديو هادي. هاد الموتيف يعني يعني هاد الموتيف هادي وهادي وهادي. السونتر دي فاس قلنا هذا هو الكوردوني ريدويت ديالهم 1/2 1/2 0 1/2 0 1/2 0 1/2 1/2 ديال زد ان دو بلس
قلنا كل وحده خصنا نشوفوا لا الكوردوني ديالها. ديال دابا عندنا واحد على 4 واحد على 4 واحد على 4 هادي دمن هادي هادي ياك. غنشوفو هاهي لا بروجيكسيون هنا اذا ديناها عاد جينا هنا هو هذاك. اذا عملنا على اكس تجي واحد على 4 على إيكغيك واحد على 4 على زد واحد على 4 موراها وثلاثة على 4 3 على 4 واحد على 4. دونك 3 على 4 طلعنا هنايا البلان سي كتساوي واحد على 3 على 4. قلنا شنو 3 على 4 3 على 4 واحد على 4. دونك هي 3 على 4 في اكس و 3 على 4 في إيكغيك واحد. عفوا باقي في البلان زد كيساوي واحد على 4. دونك هذه قصد يعني هي هذه 3 على 4 في اكس 3 على 4 في إيكغيك و واحد على 4 في الزد. دونك الثالثة واحد على 4 3 على 4 3 على 4 اللي هي هذه هاهي عندها واحد. هاهي نعملو بروجيكسيون هنا على اكس واحد على 4 على إيكغيك 3 على 4 على زد هاهي سي يعني واحد على 3 على 4. الاخرانية 3 على 4 واحد على 4 3 على 4 اللي هي هذه اللي بقات. قلنا 3 على 4 في اكس هاهي نعاودو هنا تجينا 3 على 4 في اكس واحد على 4 في إيكغيك هنا و زد 3 على 4. دونك هادشي اللي كاين في الديامون. باقي واحد الحاجة مهمة بزاف وكطيح يعني في الثمانة خصنا نعرفوها هي لا ديستونس انتر ايون اولا اللي ما بين الايونات والكاتيونات. لا ديستونس اللي كاينه بيناتهم ياك. نشوفو دونك نرمزو ار ديال سي اس دو موان يعني ار ديال الانيون ب ار ا و ار ديال زدان دو بلس ار ديال الكاتيون ار سي ياك. لا ديستونس ما بين انيون يعني ما بين اس دو موان اس دو موان انيون يعني نشوفو لا ديستونس واش نديو هادي ولا هادي اللي كاينه هنايا وهادي. هذا انيون وهذا انيون وهذا انيون وهادي. المهم نشوفو نديو طبعا اللي صغيره هي هادي ياك اللي كاينه ما بين هادي وهادي. غنحسبوه قلنا هذا لاغيت و كيف ما كنعرفوا السين موان مع السين موان كيوقع لنا التنافر عليها. هنايا ما رسمتهمش متلاصقين. تشوفوا هنا ما متلاصقينش هذا لاغيت ياك. دونك هنا عندنا ار ديال انيون ار ديال انيون هنايا واحد ار جوج 3 4 ديال ار 4 ديال ار انيون أصغر أو يساوي من أ جذر جوج. علاش أ جذر جوج؟ حيتاش هذا البتي دياغونال ديال الكيوب هاهو هذا أ جذر جوج. قلنا هذا كغون دياغونال هو أ جذر 3. قلنا أصغر أو يساوي ياك حيتاش عندنا هنا السين موان مع السين موان التنافر هادو ما كيكونوش متلاصقين كتكون واحد شويه د ليسباس بيناتهم. يعني عندنا 4 ديال ار ا اصغر او يساوي من ا جذر جوج. دابا نشوفوا لا ديستونس ما بين انيون كاتيون يعني لا ديستونس ما بين اس دو موان و زيدان دو بلس. هنا فين غنمشيو ماشيين الكرون دياغونال نشوفو هادي
هذا مثلا ياك، هادي وهادي. الوغ دونك قلنا هذا انيون وهذا كاتيون، يعني السين هذا الموان هذا بلوس يعني غيكونوا متلاصقين ياك، اللي هنا غنعمل تساوي ار ديال الانيون بلس ار ديال الكاسيون كتساوي ا جذر 3 على 4. علاش ا جذر 3 على 4؟ واخا علاش ا جذر 3 على 4؟ دونك هذا قلنا الكرون دياغونال ياك، الكرون دياغونال هو هذا، هادي كتجي فيه ياك. الكرون دياغونال كيساوي ا جذر 3، النص ديالو هو ا جذر 2، والنص د النص هو عفوا النص ديالو يعني الا دينا حدنا هنايا من هنا لهنا هي ا جذر 3 على 2، واذا دينا النص د النص يعني اللي هو الربع، يعني من هنايا لهنايا ا جذر 3 على 4، وهذه كدوز في يعني كتكون في وسط الكرون دياغونال، يعني المستقيم كيدوز منه. دونك غنديو المسافه اللي غنحتاج ما بين هذه وهذه هي ا جذر 3 على 4. دونك عليها عملنا هنايا ار ديال انيون بلس ار ديال الكالسيوم كتساوي ا جذر 3 على 4. قلنا كنعمل تساوي على حساب السين يعني مختلفة. دابا لا ديستونس ما بين لا ديستونس ما بين كالسيوم يعني ما بين هذا وهذا مثلا ياك. دونك اذا مشينا للبلون سي كتساوي 3 على 4 ياك، نديو هذا المربع هذا غتجي فيه هادي وهادي ياك، اجونا في البتي دياغونال ياك، البتي دياغونال وصافي. المهم 4 تجي 4 ديال اخ ديال 4 ديال اخ، اولا اذا بغينا نديو عين النص غتجي 2 ديال اخ ديال الكالسيوم ياك كيساوي ا جذر 3 على 2 صافي. اولا اذا دينا هنايا هي 4 ديال اخ، هذه فيها 2 ديال اخ ياك، حيتاش الديامتر فيه 2 ديال اخ وهذه 2 ديال اخ، يعني نديو 4 اخ ياك. هاهي 4 اخ كيساوي لنا ا جذر 2 ا جذر 2. حيتاش هادو كيما قلنا يعني كبارين، عمرو لنا البتي دياغونال كامل صافي. هادشي اللي كاين في ستركتور ZNS لو بلون اولا الديام.